صلى الإله على النبي وسلم، والآل من ورثوا الكتاب المحكم، صلوا عليه وسلموا وترحموا، سعد المصلي بالنبي وأكرما. صلى الإله على النبي وسلم، طوبى لمن أضحى بطه مغرما، وبآله في دينه مستعصما، طوبى لمن قصد المدينة زائرا وتوسلا صلى جوارك محرما. صلى الإله على النبي وسلم، طه عشقنا قبة نبوية، تعلو رياضك طيبها يروي الظما، طه عشقنا تربة قدسية، إني لشوق لقائها أبكي دما. صباحك ابو العبد. الله يصبحك بانوار النبي. شو اخبارك؟ ان شاء الله تمام. الله يرضى عليك يا استاذ سمير. الله يسعدك. بدي اياك اليوم تنظف الشركه منيح من جوا، لانه جايين اليوم ضيوف يا بركه. على راسي من فوق، تكرم عينك يا استاذ سمير. الله يسعدك. بدك شيء؟ بدي سلامتك. الله يبارك فيك ويرضى عليك يا رب. الله يخليك يا ربي، يعطيك العافيه. الله يعافيك يا ميت، مرحبا. يعطيك العافية يا أبو العز. الله يعافيك. أهلين أبو العبيد. شو أخبارك؟ الحمد لله، الله يخليك. شو ناويين نتغدى اليوم يا أبو العز؟ والله يا أبو العبيد ما بعرف، هلا بسأل غازي وبحكي لك. يستر عرضك إن شان النبي. ها إيدي بحزامك، فلافل ما بدي، مصاريني تقطعت مأكل هرات من شان الله. ماشي أبو العبيد، لو يهمك. خلص بحكي لغازي يجيب إشي تاني. يلا سيد، الله يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. ماشي يا ستي، ولا يهمك. لا تخافيش، هلا ببعت لها سيارة توصلها. هو حد بيقدر يزعل حماته الغالية؟ طيب ماشي ماشي، احكي لي شو حابين تتغدوا. ولا يهمك، توكل على الله، وانا مروح بجيب معي اكل جاهز. تكرم عينك وعين حماتي. ابو العبد ماله؟ ولا يهمك، بس يخلص شغل من الشركه بخليه يجي ينظف الجنينه. توكل على الله. بدك شيء ثاني؟ يلا سلامات، مع السلامة. Thank you.
والله الواحد بطل يتحمل مثل الأول. وين أيام الشباب؟ أيام ما كنت أحمل 5 كراتين مع بعض. يا والله الواحد كبير ليش الحكي. مالك عم شكلك تعبت؟ لا عمي شو تعبت، لساتني شباب. عافية ابو العبد. الله يعافيك. اهلا استاذ سمير، اهلا وسهلا. شو بدي احكي؟ تفضل. الله يفضل عليك. اليوم بعد ما تروح من الشركه بدي اياك تيجي عندي على الدار، في عندي شويه شغل. من هاي عيني لهاي عيني على راسي. الله يبارك فيك يا ربي، يلا يعطيك العافيه. الله يزيدك عافيه يا استاذ سمير، يا ميت اهلا وسهلا، الله يحييك. عن المقدام رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده. وإن نبي الله داود عليه السلام كان يأكل من عمل يده. رواه البخاري. صلى الإله على النبي وسلم، والآل من ورثوا الكتاب المحكم. صلوا عليه وسلموا وترحموا، سعد المصلي بالنبي وأكرم. صلى الإله على النبي وسلم، يا رحمة الرحمن يا نور الهدى، طابت لنا الدنيا بذكرك دائما. يا حجة الباري على كل الورى، لولاك ما صلى التقي وأحرما. الأنبياء علوتهم فضلا كما يعلو النجوم البدر في كبد السماء. هيهات أن يرقى سواك ويعتلي ظهر البراق مشاهدا غيب السماء.